دونك الاخوان اللي كيسولو على لينيس ديال كازا، غنبدا فيها التسجيل. يعني ما غادي يسالي حتى لواحد وثلاثين اوت. دونك هذا هو السيت، دابا نخلي لكم اللين ديالو في ديسكريبسيون. دونك حنا اللي كيهمنا هما دو فيليير اللي عندهم علاقة بالسبور. كاين عندنا ليسونس بروفيسيونيل اللي كنكليكو عليها تيطلع لينا سبور اي لوازير. سبور اي لوازير اسيدي، بالنسبة لي كونديسيون الا لاحظتو معنا موين ديال الباك ديال البكالوريا خصك تكون شاد 14 في الباك، حيت الا درتي 13 غيطلع ليك هاد الكازا هذا بالاحمر. باغ كونطخ ملي كنديرو 14 راه غادي دوز لك لانسكريبسيون. يعني ما بين لي كونديسيون انك تكون شاد 14 في الباك. وبالنسبه لا نوت ديال الفرنسيه في ليكزامان كوما يعني الريجيونال خصك تكون جايب فيها 16، من 16 للفوق. كنتي جايب 15 ما غاديش دوز لك لانسكريبسيون، يعطوك هاد لاكاز هذا بالاحمر. دونك هادو هما الشروط. عندنا هادي هي اول شعبة عندها علاقة بالسبور، ليسونس بروفيسيونيل سبور الوزير. ملي غادي نمشيو ليسونس اون ايديكاسيون، نمشيو نقلبو هادو كاع لي فيليير بالنسبة للناس اللي عندهم الباك. نمشيو حنا اللي كتهمنا سبيسياليتي انسينيامون ايديكاسيون فيزيك اي سبورتيف، كليكيو عليها. دونك هنا تعمروا الانسكريبسيون بهاد المعلومات اللي طالبين، كود ماسار، نومبر دي زاني او باك. يعني ما بين السيزيام والباك شحال من عام خديتي الباك. يعني سيزيام يعني بروميير اني باك العام الاول، دوزيام اني باك هاد العام الثاني. يعني غادي دير التوتال دي زاني او سيكل باك دو. شديتي البكالوريا مثلا دوبلتي في الباك مرة واحدة غدير 3 ans. الى غير ذلك دوبلتي 2 المرات في الباك يعني عندك العام ديال سيزيام، ودوبلتي 2 المرات في الباك 3، وتا العام الرابع شديتي الباك يعني غادي دير 4 في هاد الخانة هادي. الى غير ذلك المهم كتعمر هاد لي نوت اللي طالبين ليك هنايا ديال العربية فرنسية ونقطة تربية بدنية. يعني هاد نقطة التربية بدنية يعني ما بين الدورة الاولى والدورة الثانية. يعني كتشد المعدل تاع الدورة الاولى مع تاع الدورة الثانية كتجمعهم كتقسمهم على 2، داكشي اللي عطاك ولا كتحطو هنايا ولا كتلقاه في البيلتان ديال لي نوت. بيان النقاط اللي تتعطى مع الباك تيعطيو فيه حاسبين معدل العام في كل مادة ما بين الدورة الاولى والدورة الثانية. دونك هادشي اللي كاين ملي كتعمرو هاد لي زانفورماسيون كاملين. دونك ابخي غادي يطلع لكم هاد فونيتر هادي تعمرو فيها لي زانفورماسيون اللي طالبين، زائد خصكم فوطو ديدونتيتي يعني واحد التصويرة يكون باين فيها وجهك، غديرها هنايا باش تخرج مع الروسي. يعني تعمر كاع هاد المعطيات هادو كاملين باش ديك الساعة ما تكوشي على داك جو ديكلار اكزاكت لي زانفورماسيون سي تكوشي هداك لاكاز وغادي دير انفوايي. ملي غادي دير انفوايي دونك ملي غادي دير انفوايي غادي يطلع لك واحد لاباج بحال هكا يقولك ان روسي au format PDF va être généré. دونك غادي تكليكي على داك تيليشارجي لو روسي PDF وغادي يطلع لك. دونك الانسكريبسيون فيها ساهلة. كاينه واحد الحالة اخرى
تقدر ما يطلع لكمش هكا، يطلع لكم واحد ايغور، واحد الصفحة بيضا فيها ايغور على هاد الشكل هذا. دونك واحد الميساج تقدر غادي يطلع لكم بحال هكا. يعني نتا باش غادي تعرف المشكل فين كان، تشوف هدوك الاقواس اللي دايرين لكم هنايا. يعني هنايا هاد الايغور هذا من جا قالوا لي الداتا، يعني دوك البيانات اللي دخل في الكولون تاع ليو دو نيسونس يعني كتبو كبير. انت تقدر تلقى ايمايل ديالك تيقول لك هاد الداتا تو لونغ، يعني طويل بزاف. يعني شنو خصك دير؟ تنقص منه وتعاود عاوتاني دير تا بحال غادي دير لانسكريبسيون من الاول وتنقص منه من داك الطول. مثلا ولا تبدلك درتي شي ايمايل طويل دير شي واحد يكون قصير شويه باش دوز لك لانسكريبسيون. دونك هذا ما كان.